شكرا بزاف لكم. خويا، انا فرحان. شكرا لك خويا ياسر، شكرا خويا عايرو، شكرا خويا مراد اللي كان السبب باش انني نكون هنا. صراحة كنعيش واحد الاجواء اللي زوينة بزاف اللي ما عمري ما غاديش ننساها. شكرا لخويا الياس اللي كان السبب باش انني نكون هنا. شكرا للمغاربة كاملين، صراحة من غادي نوصل لهنا وهما كيكبروا بيا وكيرحبوا بيا. شكرا لاي واحد كبر بيا، وصراحة واحد الاحساس وواحد الشعور ما يمكنش. شكرا لك خويا ياسر، كان شرف لي انني نحضر معاكم في la scène هذه اللي صعيبة خويا بزاف.